صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله وسلم عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا رحمة الله الواسعة يا باب نجاة الأمة وأبا الأئمة يا غريب يا مظلوم كربلاء مخاب من تمسك بكم ما من من لجا والتجا إليكم. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. بأبي التي ورثت مصائب أمها فغدت تقابلها بصبر أبيها. لم تله عن جمع العيال وحفظهم بفراق إخوتها وفاقد بنيها. فتحترق القلوب كأنما يرمي حشاها جمرة من فيها. هذه نساؤك من يكون إذا سرت في الأسر سائقها ومن حاديها أيسوقها زجر بضرب متون والشمر يحدها بسب أبي. عجبا لها بالأمس أنت تصونها واليوم آل ميت تبدي. أنا مشيت درب الما مشيت تتالي خيار فقيته من قلة الوالي نخيته. والله شتم والدي وان كان هي وصي أشمال الناس تتفرج علينا علينا علينا. عمت عين اللي يصد بالعين لنا يغسل قول غايب ولينا وراس على الرماح لنا يتفكر. حيدر يا ابويا ما تجينا وتشوفنا شلون نسبت سبايا ونتستر بدينا. والله والناس تتفرج
واجعل وزين العابدين مقيدينه وهو يتلفت بعينه ينادي أبويا حسين وأنا يا أبويا أنت انصبت وإحنا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. صلى على محمد. حديثنا بعنوان الإمامة في آية الإنذار والهداية، واللي من خلال هذه الآية الكريمة نؤكد على النص على إمامة الإمام الكاظم سلام الله عليه، والذي في الأيام المقبلة ذكرى شهادة الإمام سلام الله عليه. هذه الآية الكريمة من الآيات الصريحة والواضحة على أن الإمامة لها الديمومة وعدم الانقطاع، وضرورة وجود الهادي بعد النبي الذي يهدي إلى الدين والذي يحفظ الدين عن الزوال وعن النقص. هذا أولا. ثانيا أن هذا المنصب لكل قوم هاد، الهادي بعد النبي صلى الله عليه وآله، هذا المنصب إنما هو منصب إلهي باختيار من الله، ليس لاختيار الناس أي مدخلية، كمنصب المنذر الذي هو الرسول، منصب إلهي منه تبارك وتعالى. ثالثا أن الهادي وهذا المنصب تلو النبوة، فبالتالي يجب علينا معرفة الهادي والإيمان به، كما أنه يجب معرفة المنذر الذي هو الرسول والإيمان به، إذ كلاهما من أصول الدين. الهادي الذي على لسان النبي صلى الله عليه وآله قال أن الإمام الهادي من بعدي هو فلان وأمير المؤمنين سلام الله عليه، فيجب معرفة أمير المؤمنين والإيمان به سلام الله عليه، لأنه هذا المنصب منه تبارك وتعالى، قد جعله الله له، وقد بلغ هذا المنصب للناس النبي الأكرم صلى الله عليه وآله. فنحن من خلال الأدلة الموجودة في مصادرنا وفي مصادر القوم مصادر العامة نستطيع أن نثبت بأن هذه الآية عليه السلام، هذه الآية إنما نزلت في حق أمير المؤمنين سلام الله عليه، إنما هو الهادي. إنما أنت منذر، المنذر هو رسول الله، والهادي هو من؟ هو أمير المؤمنين سلام الله عليه. طبعا المدارس الأخرى واجهت هذه النظرية التي تبناها الشيعة الإمامية مواجهة قوية جدا، فهناك عدة آراء مطروحة، ذكر جملة منها الفخر الرازي. من أهم هذه الآراء أن صفة الإنذار والهداية صفتان للنبي صلى الله عليه وآله،
فالمنذر والهادي هو رسول الله. وللمدقق في الآية وظاهر الآية يجد أن هذا الاحتمال ضعيف جدا. هذا الاحتمال وهذا الرأي أن المنذر والهادي هو رسول الله فسر هذا الرأي فجعل الواو عاطفة، فيكون معنى الآية إنما أنت منذر وهاد لكل قوم. إلا أننا نجد أنه قد فصل بين المعطوف والمعطوف عليه بفاصل، وهو المتعلق لهاد لكل قوم الجار والمجرور. تعال راجع كلمات اللغة والنحويين، شوف يقولون بأنه لا يجوز الفصل بين المعطوف والمعطوف عليه بفاصل اللي هو الجار والمجرور. أصلا لا وجه لتأخير المعطوف هاد عن المعطوف عليه. إذن بالتالي الواو هنا واو استئنافية وليست عاطفة، فإذا كانت واو استئنافية إنما أنت منذر هذه جملة مستقلة، وما بعد الواو باعتبار أنها استئنافية أيضا هي جملة أخرى مستقلة، فيكون المنذر هو رسول الله ولكل قوم هاد، حينئذ جملة مستقلة قلنا. إذن هو شخص آخر غير النبي صلى الله عليه وآله، خصوصا أن النبي محدود في عمره، محدود العمر عليه الصلاة والسلام، فلا يمكن أن يكون في هذه النشأة هاديا لكل قوم، ولا بد من وجود الهادي بعد رسول الله صلى الله عليه وآله ليحفظ هذا الدين. النبي قام بدور الإنذار والتأسيس للشريعة. زين، هذه الشريعة لا بد لها من حافظ، الحافظ الذي يحفظ الدين عن الزوال وعن النقصان. النبي عينه، قال هو أمير المؤمنين سلام الله عليه. أنت نفس الشيء إذا ترجع إلى آية إكمال الدين، اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ترى إن المنافقين والكفار واليهود والنصارى وأعداء الإسلام كانوا يتربصون بالدين، يريدون القضاء على دين الإسلام، يتمنون زوال الدين والإسلام. يقولون أن النبي ليس له عقب، ما أسرع أن يموت، سنيات سنوات قليلة وينتهي هذا الدين ودولة الإسلام وترجع الأمور كما كانت. لكنهم لما في يوم غدير خم قال رسول الله من كنت مولاه فهذا علي مولاه. يعني ماذا؟ النبي نصب عليا، مو قضية تنصيب وانتهى، لحفظ الدين، لحفظ الدين وصيانة الدين. فشو اللي صار؟ القرآن يقول اليوم يئس الذين كفروا من دينكم، خلاص يأس. يعني كل تلك المحاولات اللي استمرت إلى يوم غدير خم في القضاء على الدين، لما نصب النبي بأمر من الله يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وبلغ النبي اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. نقول هذه الآية نحن والآية إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. النبي منذر دوره دور التأسيس للإسلام ولدولة الإسلام وتعاليم الدين. زين، النبي يرتحل إلى العالم الآخر، لا بد من وجود ماذا؟ حافظ للدين. هذا الحافظ للدين الذي هو هاد لكل قوم، والهادي بعد النبي صلى الله عليه وآله هو أمير المؤمنين سلام الله عليه. لذلك حينما نتبنى هذا الرأي بأن عليا هو الهادي الذي فسر في الروايات الكثيرة والمتكاثرة والمستفيضة، بل يمكن أن يقال روايات متواترة عن النبي الأكرم صلى الله عليه وآله بمجموعها، بأن لكل قوم هاد هو أمير المؤمنين سلام الله عليه.
وبالتالي هذه الآية صريحة بأن الإمامة وخلافة الله في الأرض لا تنقطع، والديمومة وضرورة وجود الهادي بعد النبي صلى الله عليه وآله. زين، شنو من روايات موجودة تفسر هذه الآية في حق علي سلام الله عليه؟ ما رواه الطبري متوفى تقريبا سنة 310 من الهجرة، عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال لما نزلت الآية إنما أنت منذر ولكل قوم هاد، وضع النبي يده على صدر نفسه وقرأ الآية إنما أنت منذر ولكل قوم هاد، وضع يده على منكب أمير المؤمنين عليه السلام، ثم قال وأنت الهادي يا علي بك يهتدي المهتدون من بعدي. طبعا بعض الأعلام يقول أن الرواية عن ابن عباس في أن الآية لكل قوم هاد نزلت في حق علي مستفيضة، لكن الغريب يعني مثل ابن حجر في فتح الباري يقول والمستغرب أن الطبري روى بإسناد حسن ثم يسوق الرواية، ويستغرب أنه النبي يقول بك يا علي يهتدي مهتدون، لكن نحن لا يهمنا استقرابه، ويكفينا أنه قام بماذا؟ بتصحيح سند الحديث، قال إسناد حسن، روى الطبري بإسناد حسن. هذا واحد احفظوها. ما رواه الحسكاني في شواهد التنزيل والدر المنثور للسيوطي عن أبي برزة الأسلمي أنه لما نزلت الآية النبي وضع يده على صدر نفسه وقال أنا المنذر، ثم وضع يده على صدر علي وقال أنت الهادي. اثنين. ما رواه الحاكم في المستدرك عن علي سلام الله عليه قال رسول الله المنذر وأنا الهادي، وقال الحاكم صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه، يعني على شرط البخاري ومسلم، نفس السند اللي يرويه البخاري ويروي مسلم أحاديثهم بأسانيد نفس السند، والأسماء موجود في ماذا؟ في رواية أمير المؤمنين في تفسير هذه الآية، وكذلك أحمد بن حنبل وعشرات من المصادر والبيهقي ومجموعة من المصادر وأسماء متعددة من الصحابة عن علي، عن جابر بن عبد الله الأنصاري، أبي برزة الأسلمي، عن بريدة الأسلمي، عن أبي هريرة، ومجموعة من الأسماء، ابن مسعود. ذكرت هذه الطرق وهذه الأسماء لماذا؟ لأنك ممكن أن تسمع من يضعف أسانيد هذا الحديث، من يضعف أسانيد هذا الحديث، نقول لا، الحديث ورد بطرق متعددة جدا ومستفيضة جدا بأن الهادي هو من؟ هو أمير المؤمنين سلام الله عليه. هذا من جهة السند. حاول البعض، يعني البعض ما يتحمل أنه يسمع هذه الرواية في حق أبي الحسن، مع أنه في الواقع مؤيدات هذا الحديث كثيرة على لسان النبي، أذكرها بشكل سريع. منها ما رواه رسول الله صلى الله عليه وآله بأن عليا راية الهدى، قال النبي الأكرم إن تؤمروا عليا وما أراكم فاعلين تجدوه إماما هاديا يأخذكم الطريق المستقيم. قوله من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله، ومن أطاع عليا فقد أطاعني ومن عصى عليا فقد عصاني. الروايات المتعددة بأن عليا هو الفاروق الأكبر، علي مع الحق والحق مع علي لن يفترقا حتى يرد علي الحوض، علي مع الحق والقرآن والحق والقرآن مع علي
لن يفترقا حتى يرد علي الحوض. ومؤيدات كثيرة تؤيد بأن عليا هو الهادي. جيبوا لنا واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله يمكن أن تنطبق عليه صفات أنه الهادي والذي يهدي إلى الدين. الهادي يعني معصوم، لا يخطئ، لا يضل. مو الهادي اللي يهدي الآخرين لا بد وأن يكون معصوما، لا يزل، لا يخطئ، لأنه إذا يهدي الآخرين وهو غير معصوم فقد يهديهم إلى ماذا؟ إلى ضلالة. جيبوا لنا واحد من أصحاب النبي في هذه الصفات، فيه صفة العلم، فيه صفة العصمة. ماكو إلا أمير المؤمنين عليه السلام. علي في علمه ماذا يقول؟ سلوني قبل أن تفقدوني، سلوني عما شئتم، سلوني عن الأولين والآخرين. هذا صفت رسول الله، هذا لعاب رسول الله صلى الله عليه وآله. لو ثنيت لي الوسادة فجلست عليها لأفتيت أهل الإنجيل بإنجيلهم حتى تقول الإنجيل صدق علي ما كذب لقد أفتاكم بما أنزل الله فيه. ولأفتيت لأهل التوراة بتوراتهم حتى تقول التوراة أو تقول التوراة صدق علي ما كذب لقد أفتاكم بما أنزل الله فيه. ولأفتيت أهل القرآن بقرآنهم حتى يقول القرآن صدق علي ما كذب لقد أفتاكم بما أنزل الله فيه. أنا دار الحكمة وعلي بابها، أنا دار الفقه أو مدينة الفقه وعلي بابه، أنا مدينة العلم وعلي بابها. جيبوا لنا واحد من الصحابة تتوفر في هذه الصفات: العلم الجام والعصمة. ما كل أهل بيت العصمة عليهم السلام، الذين قال في حقهم النبي الأكرم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا وإنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحق. السوى البعض جاءوا بحديث منسوب إلى النبي صلى الله عليه وآله، وهو أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديت. وإذا تفتش، روح فتش، لا تجد هذا الحديث في صحاح المسلمين والأسانيد المشهورة. نعم تراه قد رواه ابن عدي في الضعفاء والدار قطني في الضعفاء، وقال عنه أحمد بن حنبل حديث لا يصح، وقال عنه ابن حزم الأندلسي حديث موضوع باطل مكذوب لا يصح. وراجعوا كلمات أهل الجرح والتعديل. إنزين من يريد أن يعارض حديثا حجة في حق علي بك يا علي يهتدي المهتدون، غير يجيب له حديث حجة لمعارضة هذا الحديث. ما يصير أن تعارض الحجة باللا حجة. حديث لا حجة لا يصح حتى المباني الرجالية عند علمائكم لا يصح. تعارض حديث الحجة بحديث اللا حجة، ما مقبول. لاحظ. فلذلك نقولها وبملء الفم بأن هذه الآية الكريمة إنما أنت منذر ولكل قوم هاد، التي فسرتها الروايات بأن الهادي هو أمير المؤمنين عليه السلام، أنها صريحة في حق علي سلام الله عليه للإمامة ولخلافة النبي الأكرم. زين تقول شلون تثبت إمامة الأئمة؟ شلون تثبت إمامة الإمام الكاظم سلام الله عليه؟ قل نعم، إذا قبلتم بأن عليا هو الهادي بعد النبي صلى الله عليه وآله، أنه هو الهادي عليه السلام، إذا قبلتم بذلك خصوصا بعد هذه الأحاديث الموجودة في مصادركم، نقول أنه من هداية أمير المؤمنين هدايته للناس للإمام الذي يأتي من بعده، وانتهى الاستدلال. علما أننا عندنا من طرقنا وفي مصادرنا الكليني في الكافي باب كامل، راجعوا في الانترنت
اكتب باب أن الأئمة هم الهداة، وبأسانيد صحيحة أن الأئمة عليهم السلام يؤكدون على أنهم كل إمام للقرن الذي هو فيه وللزمان الذي هو فيه. علي ثم بعده الأئمة واحدا بعد آخر. فمن هداية أمير المؤمنين أنه يهدي إلى إمامة الحسن، والإمام الحسن يهدي إلى إمامة الحسين، والحسين يهدي إلى إمامة علي بن الحسين، والإمام السجاد يهدي إلى إمامة الباقر، والإمام الباقر يهدي إلى إمامة الصادق، والإمام الصادق يهدي إلى إمامة الكاظم. ولذا من مصادرنا أيضا وبأسانيد صحيحة سند الأحاديث كلهم من الثقات والمعتبرين أن الإمام الصادق قد قال في حق ولده الإمام الكاظم: هذا صاحبكم من بعدي. هذا هو الإمام من بعدي، له الإمامة، له الهداية، هو الهادي للأمة، لكل قوم هاد، هو الهادي في الزمان والقرن الذي عاش فيه بعد موت أبيه الإمام الصادق سلام الله عليه الإمام الكاظم. لكن الإقرار بمثل هذه الحقائق من بعض المتعصبين أو من يحمل التعنت والعناد أو قد يحمل البغض والنصب لعلي ولأهل بيته ما يتحمل يسمع مثل هذه الحقائق، وإلا الحقائق واضحة في مصادرهم وفي كتبهم. فيسير هؤلاء بمثل ما سار عليه بنو أمية. وماذا فعلوا أولئك؟ قتلوا عترة النبي صلى الله عليه وآله، عمدوا إلى ذرية رسول الله صلى الله عليه وآله فقتلوهم وسبوهم، وجعلها كلمة باقية في عقبه. النبي يقول: جعلها الله عز وجل في عقب الحسين 9 من ذرية الحسين إلى يوم القيامة. اليوم للإمام الحجة، لا تخلو الأرض من قائم لله بحجة، إما ظاهرا مشهورا وإما غائبا مستورا، لئلا تبطل حجج الله وبيناته. شوف في يوم كربلاء السيدة زينب والعناية الإلهية لما تدخلت العقيلة زينب في حفظ الإمام زين العابدين عليه السلام، وإلا الشامر رفع سيفه يريد أن يقتل الإمام. عبيد الله بن زياد أراد أن يقتل الإمام لأن الإمام قد رد عليه، وقعت زينب، وابن زياد يقول: انظروا إلى الرحم ماذا تصنع. قال: إن أردت قتله فاقتلني قبله. وحافظت على الإمام والبقية الباقية من الحسين عليه السلام، واستمرت الإمام في عقبه صلوات الله وسلامه عليه. لكن ماذا فعلوا بالإمام؟ تصور القيود والسلاسل في يديه ورجليه والجامعة في صدره، ويقاد بأبيه وأمه. وش يقول الإمام على لسان حال الشاعر؟ مجن جد المصطفى صفوة الباري، فوق الجمل ومقيدة يميني وشمالي، والجامعة بصدري ودمع العين جاري، والمرض زايد والدماء من جروحي تسيل. من قد الحديد يسيل دمي، وعاين للحرم ويزيد همي. عسن يا ليت ما ولدتني أمي، ويراني زيد بالذلة موسع. بيا حال أدخلوهم إلى مجلس يزيد. الإمام شو يقول على لسان الحال؟ وذيك اللي نشت بظلال أبوها عقب الخدر والصان مسبية على كوم،
تكسر الخاطر عمتي يا مدخله بمجلس وهي متحيرة بأولاد أخوها ما خافوا من الله بمجلس وقفوا سبها وتهكمها الرجس شراب الخمور واعظم من الكوفة علينا دخلت الشام والإمام يقول الشام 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 بيها نفانا من الخنا من دين الإسلام ربطوا أيديهم إلى أعناقهم يجرونهم بالحبال إلى مجلس الأجانب لما أدخلوا على يزيد التفت الإمام زين العابدين قال يا يزيد ما ظنك برسول الله لو رآنا على هذه الصفة صار بذلك المجلس وإذا بالناس قد أجهشوا بالبكاء يقول له لو رآنا رسول الله على هذه الصفة أيدينا معلقة إلى أعناقنا مربوطة بالحبال يا يزيد لا والنساء زينب أم كلثوم والرباب والله بس هاي ما كانت على الباب أطوب المجلس وبزنود الأحباب وراسك بالطشت وتشوف العيال هي وبيد العود ويوسع